أستطيع أن أفعل وسأفعل إلى يوم استشهادي. ناضلت في سبيل سوريا الديمقراطية والعيش المشترك والسلام. بدأت حياة الشهيدة هفرين خلف في إحدى أحياء مدينة ديريك عام 1983، حيث تنحدر من أسرة وطنية مؤلفة من الأم سعاد والأب حاجي وأربعة إخوة أشقاء. كانت لوالدتها سعاد لقاءين مع القائد عبد الله أوجلان في الشام ولبنان. وخاصة بالنسبة لحزب سوريا الديمقراطية كانت نشطة وفعالة، وكانت أول شيء هي بدأت فيه إنه هي كانت ناشطة سياسية حقوقية، بعدين اتجهت إلى السياسة بس. فكانت الرفيقة همرين خلف المهندسة المدنية أخذت بعد ما يعني ترقت وانتخبت صارت الأمين العام بحزب سوريا المستقبل. فكلياتنا بهذا اليوم نستذكر شهادتها، والله يرحم الشهيد.